كيسي والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله وياد برش ما شاء الله برش تقليل والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الله أكبر ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. الله اكبر. سبحان الله سبحان الله ان شاء الله. زين. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر الله وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. ما شاء الله. ما شاء الله.